انا قلت له اليوم راني فرحان، ما حبيتش نقول اليوم يعني الاستقلال، mais قريب الاستقلال 62. انا 62 j'avais 20 ans، d'accord؟ ايه، 62 j'avais 20 ans et j'ai fait comme aujourd'hui الناس qui manifestent avec les drapeaux، les premiers drapeaux algériens. يعني ça a été pour moi. وعلاه؟ pendant 4 ans تكتب تكتب تكتب، ما كاش اللي يسمع لك، يعني ظلم. و pendant 4 ans حنا نحوزوا في الناس. كان اللي عنده خدمة عند 20 سنة يجي يبكي لك، هو يقول لك على بالي على بالي، حاوزني حاوزني، بصح كيف ندير درك؟ نقول له شوف، شد في ربي، او الخدمة ماهوش شايبو الله تعالى.